يا جماعة في مدن بتحس انها طالعة من رواية اطفال، بتحسها طالعة من حلم، ما بصدق انه هاي الاماكن موجودة على ارض الواقع. وواحدة من هاي المدن مدينة بورتو في البرتغال. هذا الفيديو برعاية تطبيق ستوري تيل للكتب المسموعة. اليوم أنا في بورتو وراح أخذكم معي لفة عشان تشوفوا هاي المدينة وسحرها العجيب. بورتو هي تاني أكبر مدينة بالبرتغال بعد لشبونة. تاريخها برجع للقرن الثالث قبل الميلاد، وسكنتها كتير حضارات على مر العصور، منهم الرومان والقوط والعرب وغيرهم. المدينة مليانة فن على كل جدرانها، وألوان المباني فيها وأشكال الشبابيك وكأنك عايش بدفتر تلوين. بداية جولتنا من الطرف اللي هو لا يعتبر فعليا من مدينة بورتو. في عنا هاي الحديقة اسمها خارديم دو مورو، جاي بالضبط جنب الجسر الشهير. الحديقة رهيبة، ممكن تيجي عليها تقضي فيها شوية وقت، وتبدأ من هون جولتك باتجاه المدينة القديمة تبعت بورتو على الجهة الثانية من الجسر. الصورة النمطية لمدينة بورتو معروفة بالبيوت تبعتها الملونة مع هذا الجسر اللي اسمه بونتا لويز. جسر دوم لويش الأول هو أكثر هيكل معماري بيميز مدينة بورتو. فكرته جاءت من غوستافو آيفل للتوصيل ما بين بورتو ومدينة غايا على الجهة المقابلة من نهر الدورو، وتصميمه تم على يد أحد تلاميذ غوستافو آيفل، عشان هيك يمكن تحس تشابه كبير بين برج آيفل والجسر. إذا بتيجي مدينة بورتو بالقطار، أول مكان توصل فيه راح يكون محطة قطار اسمها ساو بنتو. لكن حتى لو ما اجيت بالقطار، هاي المحطة مهم جدا إنك تزورها، لأنها واحدة من الأماكن السياحية. البلاطات هدول اللي لونهم أزرق بيحكوا تاريخ البرتغال بالكامل. محطة ساو بنتو بيعود تأسيسها لبداية القرن العشرين. أكتر شي بيميز المحطة هي الرسمات المعمولة بالبلاط اللي اسمه أزوليخوش. منظر الرسمات بتحس إنك بمتحف، وبتمثل كتير أشياء متعلقة بالبرتغال، من بعض المعارك اللي خاضوها بعض الشخصيات المهمة، حياة القرى وتقطيف العنب لصناعة النبيذ، ورحلات الإبحار من خلال نهر الدورو الشهير. إذا بتطلع على المدينة من بعيد راح تشوف برج أيقوني بيميز واجهة المدينة. جيت هلأ على واحد من الأماكن الأيقونية في مدينة بورتو اللي ممكن تشوفه من كل مكان، اللي هو اسمه بالعربي برج العلماء، أو بالإنجليزي بالبرتغالي توري دو كليريغوس، اللي هو هذا برج كليريغوس أو برج العلماء. هو جزء من كنيسة كليريغوس، برجع تاريخه للقرن ال18، وكان بوقتها أطول بناء في المدينة، طوله تقريبا 76 متر. قواعد السفر في كورونا إنه قبل ما تدخل أي مكان لازم تلبس الكمامة. وبيحتوي 240 درجة لازم تطلعهم لتوصل قيمته، اللي بتعطيك مشهد للمدينة من فوق من كل الجهات. شوفوا هذا التمثال لطيف في وسط المدينة لساعي بريد، عاملينه هذا التمثال تكريما لساعي البريد البرتغالي. فكرة لطيفة. طب هلأ بدي أخذ استراحة صغيرة، أنا عند محطة ساو بنتو، وبدي أقعد أكل الباشتيل ديناتا هيك مع كاسة قهوة. يا أخي مستحيل تقدر تعمل فيديو عن البرتغال بدون ما تحط فيه الباشتيل ديناتا. من أحلى الشغلات في بورتو إنه كل مكان مهم فيها بتقدر توصله مشي، بس بدل ما تضيع وقتك في المشي ممكن بالطريق تسمع كتب صوتية. وعلى سيرة الكتب الصوتية خليني أحكي لكم عن راعي هذا الفيديو، تطبيق ستوري تيل. سواء بسيارتك، برحلة مشي، أثناء الرياضة، أو أنت بتطبخ حتى، ممكن تستغل وقتك بسماع كتب صوتية. تطبيق ستوري تيل فيه آلاف الكتب الصوتية بالعربي وبالإنجليزي، ممكن تسمعهم كلهم بلا حدود باشتراك شهري $10 فقط. في اللينك الموجود في الديسكريبشن ممكن تسجل في التطبيق وتاخد 14 يوم اشتراك مجاني عشان تجرب التطبيق، وإذا ما عجبك ممكن بكل سهولة تلغيه بعدها، فبستاهل التجربة وما راح تخسر إشي. التطبيق مليان ميزات،
بتقدر تحفظ المكان اللي وقفت عنده بعد الاستماع، ممكن تسرع القراءة، وممكن تنزل كتب لتسمعها اوفلاين، وكتير شغلات تانية. الكتاب اللي بدي انصحكم تبدأوا فيه اسمه ثلاثية غرناطة، كتاب رهيب من كتبي المفضلة، والقارئة اللي بتقرأه صوتها رخيم ومريح جدا للسمع. ان شاء الله تستمتعوا. استخدموا اللينك في الديسكريبشن عشان تسجلوا في التطبيق، نفس الوقت يعرفوا انكم اجيتوا من طريقي. خلينا نرجع نكمل استكشاف بورتو. اللي وراي هلأ اجينا عليها هاي كاتدرائية مدينة بورتو، هي تقريبا أقدم مكان موجود في كل المدينة. كاتدرائية بورتو موجودة من العصر الروماني، وهي من أقدم معالم المدينة. أول ما تدخلها رح تلاقي دير الكنيسة مبني على الطراز القوطي، الأعمدة فيه والأقواس مميزة، والرسمات بالبلاط بدك ساعات وانت صافن فيها. بجولتك بالكاتدرائية رح تدخل عدة غرف ومساحات، وكل واحدة منهم بتمثل أهمية مختلفة، من أضرحة وقاعة الصلاة ومتحف صغير وغيره. تطلع على الطابق الثاني من الكاتدرائية بتشوف هذا المنظر، وعندك إطلالة على الساحة اللي موجودة تحت. بورتو من المدن اللي ما حدا زارها وما حبها، وهذا مش كل شيء، بس بتشوفوا الباقي بالفيديو القادم. هذا كان فيديو اليوم من بورتو، كثر الله أسفاركم وسلام. مرحبا، أنا ابن حتوتة. إذا عجبكم الفيديو اعملوا شير واشتركوا في القناة عشان تتابعوا رحلتي حول العالم.